أن الحوت الأزرق هو أكبر حيوان على كوكب الأرض، يصل طوله إلى 34 متر، ما يعادل 100 قدم. تغذى الحوت على الحبار والأسماك الصغيرة، كما أنه يعيش في مجموعة عائلية. متوسط عمر الحوت الأزرق 80 إلى 90 عام، ويتواجد في البحر المتجمد الشمالي والبحر المتجمد الجنوبي. ما تنسوش يا أصحابي تشتركوا في القناة علشان يوصلكم كل ما هو جديد. مع السلامة.